يضربونا ليش؟ والله شايلين اعلام طابوق ما شامرين ليش؟ يعني احنا ما تابعين لا للتيار الصدري، لا للسيستاني، لا سنه، لا شيعه، لا كراد، احنا عراق، احنا عراقيين. هاي طالعين باعلامنا، هاي فاول يجون علينا بطلق حي، غاز مسيل الدموع ليش؟ ليش ارهابيين؟ وهذا عراق كله، يعني انا وغيره وغيري، ليش؟ بس ما حد يسمع لي. الله اكبر على كل ظالم، كل واحد باع العراق، والله ما نريد العراق، كرهناه من وراكم. والحسين شككوا جناسي نقونا برا نطلع، يعني انتم شنو؟ لا تخلونا نطلع، لا تخلونا نتظاهر، لا تعطونا حقوقنا. اخر حساب سدني اشتغل في دار، ها يوم 11000 دينار معيشاني. الله اكبر عليكم.